السلام عليكم ورحمة الله، ان شاء الله تكونوا bien. À partir من اليوم le 12، رانا اكتوبر le 12، من اليوم راح نديروا حمله تاع les déodorants، soit تاع الخارج ولا تاع الجزائر، les sticks تاع الخارج ولا تاع الجزائر، les shampoings تاع الخارج ولا تاع الجزائر. يا اخي le prix d'achat حنا نشريو super gros، نديرو فيها 1000 فرانك فايده. يا اخي لاه درت هكذا؟ نديروها demi gros et détail، تسمى اللي حاب يشري gros يقدر يزيد demi، يجي ما يقدرش يشري كرتونة، تسمى في ال patron ما يبيعولوش بالحبه ولا بالعشرة بالخمسه، حنا نزيدو 1000 فايده تاعنا ويشري كيما يحب. l'essentiel راح يكون راح السلعة راح نهبطوا في les déodorants تاع الجزائر، تاع فرنسا، les sticks، les shampoings، à partir من اليوم. exemple اللي كانت دير 19 شريناها 16 نديروها 17. هاي كيما هذه 19، هذه 19 تولي 13 جوج 25، راك شايفه؟ نديرو هكذا اخي، même تاع الخارجة نارطا باش شريتوها 47 ديروا 848، ديروا 1000 فرنك والبركة على ربي، من عند ربي يعني سبحانه، والبركة في القليل. OK نبداوها مليون، ابداو عطاكونا les prix وتفضلوا، وان شاء الله نعجبكم بزاف بزاف الحملة هذه ان شاء الله.